أنا لو بدي أشهد بدي أعلمك، أنا حلم أبوك وحلمي إنك تكملي علمك. هو تسكر معي على التليفون الا وقع بالشغل، اخذوه قال له الحكيم عمل له تخطيط، قال له انه عندك شو اسمه بدك ميل، هو عم بيعمل له ميل وقف قلبه. يعني كانت الصدمه بوجهي، يعني انا رحت عبينا انه 10 دقائق عمليته توفى. كنت لحالي وهيك ارتعبت، ما عرفت كيف اتصرف. اجيت على البيت حكيت لبناتي، بنتي الكبيره كانت 12 ونص عمرها، قالت لي ماما انا حوقفي من المدرسه وحشتغل وما تهكى لي هم اجار البيت ولا تربيه اخواتي. اجيت قلت لها لا ماما انا لو بدي اشهد بدي اعلمك، انا حلم ابوك وحلمي انك تكملي علمك. جيت قلت لها لا ما تحكي هيك، وهيك تضايقت انا. مرقت الايام، اول شيء طلعنا من بيتنا، نحن ما كنا ساكنين بالمخيم، بناتي خلقوا بالمنطقه برا المخيم. جيت عشت عند اختي 4 اشهر وبعدين استاجرت هذا البيت. هلا اجار البيت الحمد لله في ايدين بيضة، نشكر الحمد لله بتساعدني بتعطيني اجار البيت. وبتعرفي من مؤسسات من هون تموين، من هون حدا بدق بابك بيعطيكي 100,000 200,000 اللي الرب الكريم اللي بيعطيكي اياه، والحمد لله شاكره الله. وفي هون مشكله بهذا البيت، شوفي السقف والهاي، وبس شاكره ربي انه راضي في شيء باب بتسكر علينا. عندك هون أزمة المي مالحة، كنا بمي حلوة صارت مالحة. أنا بشكر الله إنه الله معطيني الصبر صراحة. هلا بناتي عم يكبروا، يعني لهم 2 أبوهم ميت، بتعرفي البنت عم تكبر بدها ثياب، بدها بقول لها بقدرش أحكي قدامهم إنه ما قادرة، ما بدي، ما معي، ما بحبش أقول لهم يعني. بفوت يا على الحمام يا على أوضة جوا، بقعد بقول يا رب دخيلك ما إلي غيرك، إنه الحمد لله انت اخذت جوزي مني، بس الحمد لله. هيك بقعد ببكي بيني وبين حالي، برجع ما بحس الا رب كريم دق على بابي. من 2 لما بلشت الاونلاين 1.5 سنة كنت اعاني من تدريس الاونلاين. انا كنت ادرس لصغيري على تليفوني، انا ما عندي 3 4 تليفونات بالبيت حتى ادرس للكبيري لحال تليفون والتنتين. كنت ادرس انا لصغيري على تليفوني، والتنتين الكبار كل وحده يا عند رفيقتها من تليفون، اما يدرسوا سوا يا عند بنت اختي، يعني اشحشتهم لاولادي. ما قدرتنا نحن ندفع اونلاين. هلا انا قلت لهم اذا للمدرسه بدهم يفتحوا اونلاين، انا ما قدرت لا اونلاين ولا ادرس عند خاص، ولا انا اقدر ادرس، مضطره اوقفهم الله يحل من عند ربنا يحل هالامور. لأجل أطفال لبنان كونوا شركاء في الخير.